جراندو الشمكار راديو كتزيد تخرج الخنز اللي عندك لداخل. بعض المرات داكشي كيكثر وما كنبقاش قاد نخبي المشاعر ديالي. وباش المشاهدين يعرفوا الى نوع ديال المشاعر عندك، خاص ضروري يشوفوا هاد الفيديو. وللاسف الشديد ما كاين لا حرب لا والو. ياها المرضي، للاسف ما كاينش حرب في المغرب. اول جملة كنقولها بلا زواق بلا نفاق. انت عايش حياة الرفاهية اللي كيمولها عمك الشنقريها، وباغي الحرب تطد عندنا حنا في المغرب. هاد الشيء اللي كاين، كل ما درت الفتنة كل ما كيزيد السي شنقريحه يرضى عليا. اخرجتي ليها طاي طاي، موالف كتبقى تدخل وتخرج في الهضرة، ولكن ما بقى عندي حتى بديل من غير انك تبان على حقيقتك يا عدو الوطن. انا ما بيا لا محاربة الفساد لا تحدي. وشنو بيك؟ وبيا يرضى عليا الشنقريحه ويدخل لعندي.